مرحبا، أنا مها وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية يلي هي وحدة من اللهجات الشامية. أوكي، اليوم بهيدي الحلقة رح خبركن قصة. أنا عملت بودكاست قبل خبرتكن قصة عن كيف انسرق جزدانة، وكمان قررت اليوم كمان أحكي لكم قصة جديدة، يعني قصة حقيقية، قصة صارت معي. أوكي، كتير حلوة. هلأ إن شاء الله تعجبكم، وأكيد رح أحكي عمهلة، وإن شاء الله تتعلموا كلمات جديدة، وإن شاء الله تحبوا الموضوع. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. هلأ مزبوط، أنا قلت لكم إنه هيدي قصة حلوة. هي حلوة إنه تسمعوها أكيد، بس مش كتير حلوة إنه تعيشوها. يعني أنا لما صار معي هيدا الشي كان كتير صعب، وبهيداك الوقت وبهديك اللحظة كنت كتير خايفانة. القصة هي أنا سافرت على روسيا بسنة 2017، يعني من تقريبا 9 سنين. أوكي، وسافرت رحت لعند خيي زيارة وهو عايش بموسكو، وقررنا نروح على مدينة تانية بعيدة عن موسكو شي 10 ساعات، اسمها سانت بيترسبرغ. هيدي المدينة كتير كتير حلوة، أنا كتير حبيتها، مدينة رائعة. فقررنا نروح نقضي 3 أيام هونيك، نشوف أشياء جديدة، نغير جو. رحنا وقتها بالقطار العادي، مثل ما قلت لكم كان 10 ساعات، وأخدنا يمكن بتذكر كان في مقاعد، يعني مقعد عادي فينا نقعد عليه، وفي تخت فينا ناخد تخت إذا بدنا ننام. نحن أكيد أخدنا التخت لأنه 10 ساعات وكان بالليل، يعني مشينا يمكن الساعة 10 بالليل، وصلنا تاني يوم الصبح بكير 5 أو الساعة 6. المهم فنمنا طول الوقت، تقريبا كنا نايمين على القطار. المهم وصلنا، بعتقد هيدا الشي صار معي أول يوم، بلا أول يوم كنا هونيك. أكيد أول شي لما وصلنا على المدينة أكيد رحنا دغري على الأوتيل، يعني على الفندق، حطينا أغراضنا، ارتحنا شوي، وبعدين رحنا بالمترو على وسط المدينة. وإيه بس وصلنا على المحطة أكيد نزلنا من المترو، وطلعنا على الدرج لأنه المترو تحت الأرض. طلعنا على الدرج وصرنا على الشارع بالمدينة. وصلنا ويومتها على الشارع الرئيسي، شارع كتير مبين، شارع كبير، شارع واسع، فيه كتير محلات، فيه كتير كتير عالم، مليان مليان سواح، يعني مليان ناس جايين على هيدي المدينة مثلي، بس ليشوفوا المدينة، ليتفرجوا، ليعملوا سياحة، لأنه هيدي المدينة سياحية، سياحية بامتياز، يعني 100% سياحية. أوكي، أكيد في ناس تشتغل هونيك، بس إنه كتير كتير فيها سواح. فوصلنا على هذا الشارع، لأنه المدينة كبيرة قررنا نستأجر بسيكلات لنقدر نشوف أكبر عدد ممكن من المباني. لما ظهرنا من محطة المترو بلشنا نمشي بهيدا الشارع الأساسي، ونتفرج، مشينا يمكن شي 10 دقايق ربع ساعة لوصلنا على المحل يلي بيأجر بسكليتات. يعني وصلنا على المحل يلي بدنا نستأجر منه بسكليت، ووصلنا واستأجرنا، أخدنا بسكليت وكل شي تمام ورحنا.
بلشنا نكزدر يعني نتمشى أو إنه نمشي على البسكليت يعني على مهلنا ونتفرج على المدينة. خيي مزبوط هو عايش بموسكو بس هو رايح قبل على هيدي المدينة وبيعرفها، فأكيد هو كان يعني عارف لوين بدنا نروح وهو أخدنا. بتذكر هيدا نهار يعني كتير مشينا على البيسكلات ساعات، يعني كنا آخر نهار كنا كتير تعبانين. يمكن أخدنا طول النهار يعني طول النهار على البيسكلات من محل لمحل. بتذكر رحنا على مبنى كتير مشهور اسمه الإرميتاج، مبنى كتير حلو رائع، عمروه بالقرن الثامن عشر يعني من أكتر من 200 سنة، وكان يعيش فيه يعني كل إمبراطور روسي عبر التاريخ كان يعيش فيه. المهم هلأ صراحة نحنا كان بدنا نفوت لجوا بس ما قدرنا نفوت، كان في كتير عجقة وكان في صف كتير طويل. المهم شفنا المدينة، تفرجنا على المباني، تفرجنا على كان في جامع بتذكر كبير كمان، كان في اشياء كتير حلوة أكلنا، كان في سبق للمراكب هونيك على البحر، كمان تفرجنا عليه. شفنا المدينة كزدرنا قضينا نهار هونيك، وبعدين خلص حسينا حالنا تعبنا انه بعدنا اول يوم وجايين سفر يعني 10 ساعات بالقطار، ف انه قررنا خلص يعني خلص النهار وبدنا نرجع على الاوتيل. وبهيداك الوقت انا ما كان معي تليفون، يعني معي تليفوني اللبناني الخط اللبناني اكيد ما بيشتغل هونيك، وما معي خط روسي وما معي انترنت ما معي شي، لأنه أنا ما كان صار لي زمان بروسيا، يعني وصلت على موسكو يمكن قضينا نهار بس واحد أو نهارين وبعدين سافرنا على سانت بيترسبرغ. نحنا كنا هيك مخططين من قبل، يعني خيي كان من قبل شاري البطاقات تبع القطار من قبل بوقت، قررنا انه بنجي على موسكو يوم او يومين ودغري بنروح على سانت بيترسبرغ وبعدين بنرجع على موسكو بنقضي اسبوع او هيك شي. كل السفرة وقتها كانت اسبوعين. ايه نحنا وراجعين كانت الساعة يمكن شي 7، يعني كان النهار باخره وقربت تغيب الشمس، يعني كانت خلص بلشت تروح الشمس وقريبا رح تغيب الشمس ورح يصير عتم، يعني رح يصير بالليل، رح تعتم، نحنا بنقول رح تعتم يعني على المغرب تقريبا على المغرب. فنحنا راجعين شو صار؟ رجعنا على نفس الشارع الرئيسي يلي بدنا محل ما أخدنا البسكليت، لأنه بدنا نرجع البسكليت بدنا ندفع مصاري وبدنا نرجع على المترو. فشو صار؟ كان في عجقة كتير بهيدا الوقت، كان شي مش طبيعي، يعني بهيدا الوقت كان كأنه مثل كل الناس داهرة من شغلها وبدها تروح على المترو، فكان في ناس كتير عم تمشي على الرصيف، يعني عشرات. بلبنان نحنا صراحة ما بنشوف هيدا المشهد أبدا، لأنه أكترية العالم بتروح بالسيارات، يعني ما في هيدا، ما بنشوف هيك مثلا 20 30 40 شخص مع بعضهم عم يمشوا على الرصيف ويوقفوا على الإشارة بعدين بيقطعوا الشارع، ما بنشوف هيدا الاشياء. عجقت، يعني كان في عجقة كتير، فجأة حسيت انه صار في كتير عالم. خيي ماشي قدامي بالبسكليت وعلى اساس انه انا ماشي ورا، اوكي، يعني هو ماشي كل شوي يبرم لورا يتطلع لعندي يشوفني انه انا بعدني عم بمشي ورا، كل شي تمام وعم نمشي. هلأ بوقت من الاوقات صار في كتير ناس بيني وبينه وانا عم بمشي وعم فتش عليه وهو بطل مبين، ما بقى شفته، بطلت شايفته، انا عم بتطلع بس ما عم بلاقيه، ما عم شوفه قدامي. هو شو عمل؟ فكر انه انا وراه
ووصل على محل البسكليت، وهو المحل صراحة يعني بدنا نفوت على المحل، بدنا نلف على اليمين، يعني هو مش على الرصيف المحل، ما منشوفه من الرصيف، بدنا في مثل باب أو مدخل منفوت منه على اليمين وبعدين منفوت لجوا على المحل. هلأ هو عم يمشي بالبسكليت، وصل على هيدا المدخل، فات على اليمين وأنا ما شفته، ضليت أنا ماشي لقدام، ضليت عم بمشي جالس، يعني ضليت ماشي على الرصيف وهو صار بالمحل. هلأ هون أنا عم بمشي مفكرة إنه هو قدامي، بس إنه لأنه عجقة ما قادرة أشوفه، يعني أنا براسي ما تخيلت إنه هو يكون فات من هيدا المفرق أو لف على اليمين بلا ما يتطلع ويتأكد إنه أنا بعدني وراه. فأنا بقيت عم بمشي عم بتطلع قدامي، يا عمي وينه؟ ما مبين، مش مبين خيي. هلا أول دقيقة، دقيقتين، 3 دقايق، هلا شو بلشت العالم تقل، يعني خلص بطل في كتير عالم قدامي، بطل في كتير عجقة، وأنا طلعت ما لقيته. هون بلش يدق قلبي، بلشت خاف، هون عرفت إنه خيي مش قدامي، وهون تأكدت إنه أنا ضعت وخيي منه معي، وصرت لحالي ببلد غريب. ما معي تليفون وما معي مصاري كمان، هو كان عم يدفع كل شي بالبطاقة. ومش بس هيك، ما كنت أعرف أحكي روسي، ومش بس هيك. هونيك الروس ما بيحكوا إنجليزي. فأنا كل هيدي الأشياء فكرت فيهم بلحظة، وعرفت إنه أنا هلأ عن جد صرت واقعة بمشكلة حقيقية، ما بعرف شو بدي أعمل. هلأ أكيد هون أنا ماني عارفة بعد إنه إذا محل البسكليت لقدام أو لورا، يعني أنا ماني عارفة إذا أنا قلطت عنه، نحنا منقول قلطت عنه يعني مرقت من حده، ولا هو عن جد إنه لأ بعده قدام ولازم بعد أمشي لقدام للاقيه. بعد ماني مأكدة أنا إذا خيي إنه هو بعد مشي قدامي ولا لأ، ماني عارفة شو بدي أعمل. صرت أمشي وأطلع بالمحلات، بحاول أتذكر وين كان المحل. وهون بلشت تتعتم الدنيا، يعني بلشت تغيب الشمس، وهون بلشت خاف أكتر. يعني نحنا منقول باللبناني بلشت بانيك. شو يعني بانيك؟ يعني بلشت أعمل مثل بانيك أتاك، بلشت كتير خاف من جوا، حسيت إنه هلأ عن جد إذا عتمت الدنيا، يعني إذا صار عتم حوالي، إذا صار كل شي أسود، إذا غابت الشمس، إنه أنا شو بدي أعمل؟ كيف بدي لاقي المحل؟ لوين بدي روح؟ ضليت عم بمشي وفكر إنه أنا خلص، إنه إذا ما لقيت المحل، أنا معي رقم تليفون خيي على تليفون اللبناني، ما في عندي حل غير إنه روح أطلب من حدا إنه يتصل بخيي، هيك ما في عندي غير هيدا الحل. بس كان عندي مشكلة اللغة، وكان عندي مشكلة تانية إنه أنا ما بدي حدا يعرف إنه أنا ضايعة، إنه كمان هيدا الشي خوفني أكتر، إنه حسيت إذا هن عرفوا إنه أنا ضايعة ما معي حدا وما بعرف أحكي، إنه يمكن يعملوا لي مشكلة، أو يمكن يأذوني بشي طريقة، يعني يمكن هن يقرروا إنه ما بدهم يساعدوني، بدهم يستغلوا هيدا الشي إنه أنا ضايعة وأنا لحالي. فبلشت هيك فكر وامشي، مشيت يمكن شي 10 دقايق، ربع ساعة، وحسيت انه رح يخلص الشارع وانا بعدني ما عارفة حالي انا وين. بعدين وصلت للحظة اطلعت بمحل وشفت حالي بالمحل، يعني على الازاز، كان الازاز مثل المراية، يعني انا اذا بتطلع بالازاز بشوف حالي، هيدا المراية او هيدا الازاز رح يعكس صورتي انا. اوكي، هيدا كان اوتيل، بعدني لهلا بتذكر، كان اوتيل نسيت شو اسمه، بس اوتيل مبين مهم وكبير،
وبس وصلت على هيدا الأوتيل طلعت بالمراية وأنا ماسكة البسكليت، طلعت بحالي هيك منيح. تذكرت إنه أنا لما كنا رايحين الصبح لما مرقت من حد هيدا الأوتيل، تذكرت إنه أنا شفت حالي بالمراية بس ما كان معي بسكليت. هيدا اللي تذكرته، إنه أنا بتذكر طلعت بالأوتيل شفت حالي بدون بسكليت. شو يعني؟ عرفت هون إنه أنا ما كنا بعد واصلين على محل البسكليتات، وتأكدت إنه أنا مرقت عنه، يعني لازم أرجع لورا. هون ارتحت صراحة. عرفت حالي إنه أنا ماشي بالاتجاه الغلط، لازم أبرم، لازم لف وأرجع. رجعت وبلشت أمشي، وهون حسيت حالي مرتاحة لأن على القليلة عارفة إنه أنا ماشي بالاتجاه الصح مش مثل قبل. وكمان الشي الحلو الشي يلي عن جد ساعدني إنه بتذكر كتير منيح لما وصلنا على المفرق أو على المدخل تبع المحل، كان في محل شاورما. يعني هيدا الشي أنا ما رح أنساه لأنه شاورما أكل لبناني معروف، وأكيد كان مكتوب بالروسي بس أنا بعرف أقرأ. بهيداك الوقت كنت بعرف أقرأ روسي وبعرف أكتب بس، وبعرف أحكي شوي بس ما بعرف كتير، يعني كنت بعرف أحكي كم كلمة. بتذكر لما وصلنا على مدخل المحل قرأت كلمة شاورما بالروسي، شاورما يعني نفس الكلمة. وهون عرفت انه انا ماشية وعم فتش على هيدا المحل، عم فتش على كلمة شاورما. صرت عارفة حالي انا لوين رايحة. فصرت امشي كمان، يعني كنت ماشي انا كتير بالاتجاه الغلط. صرت امشي وامشي وامشي، مشيت يمكن شي 10 دقايق ربع ساعة عم فتش على هيدا المحل. وبس وصلت وشفته، يعني ما بخبركن شو حسيت عن جد. هلأ بس تذكرت كمان القصة عن جد توترت. رجعت كأنه عشت هيدا الشي من الأول. فبس وصلت وشفت شاورما تأكدت انه من هون لازم روح. لفت فتت بالمفرق يعني على الشمال، وفتت وشفت خيي واقف هونيك ناطرني، مبين عليه خايفان، يعني مبين عليه متوتر، مبين على شكله انه مش عارف حاله شو بده يعمل. عرف هو انه انا ضايعة، اكيد وصل على المحل وما لقاني وراه، وعرف انه هو ما رح يقدر يروح يفتش علي لانه على القليلة يعني انا عارفة هو وين بس هو مش عارف انا وين. فعلى القليلة هو يضل محله احسن ما اتنيناتنا نضيع بعضنا. فهو قرر انه يضل ناطرني بالمحل، ومثل كان بينه وبين حاله متأمل انه انا ارجع لاقي الطريق. يعني هيك هو فكر انه احسن هو يضل هونيك ويعتمد علي انه انا لاقي الطريق. فبس وصلت على المحل وشفته يا الله ما بخبركن عن جد دغري ركضت عليه وبلشت يعني عيط عليه وصرخ عليه وعصبت عليه ودفشته. يعني قلت له انه انت كيف بتعمل هيك؟ يعني كيف بتفوت وما بتطلع وراك، ما بتتأكد انه انا وراك، انه كيف تتركني كتير كنت خايفانة عن جد. يعني هاي كانت تجربة كتير صعبة لإلي. يعني خلص وصلت الحمد لله بخير وسلامة. بس دغري بهديك اللحظة قلت له انه هلا بتشتري لي خط تليفون بتحط لي عليه انترنت هلا، انه اذا صار رجع معي هيدا الشيء انا خلص بتصل فيك وبتنحل المشكلة بلحظتها بنفس اللحظة. انه انا ما بدي اعيش هيدي التجربة مرة تانية، وما بدي يصير معي هيك شيء مشابه، يعني شيء بيشبه هيدا الشيء. فايه صراحة هالتجربة كانت كتير مخيفة لإلي، يعني عن جد أنا كتير خفت بهيداك النهار. صح إنه أنا ما كنت صغيرة، يعني كان عمري قد إيه؟ كان عمري 23 سنة. بس ما بعرف، حسيت حالي مثل الولد الصغير ببلد غريب ما قادرة أعمل شي. وهون عرفت عن جد يمكن هيدا كان
كمان سبب تاني ليه أنا قررت أتعلم روسي إنه حسيت اللغة كتير مهمة وأساسية، لأنه أنا دايما رح ضلني سافر لهونيك، وإنه لازم أعرف على القليلة أتواصل مع العالم. عن جد اللغة كتير مهمة للتواصل، يعني بالنهاية هيدا هو الهدف الأساسي منها. وإيه، وقلت أنا ما بقى بدي أحس بهيدا الشعور، ما بقى بدي أحس حالي غريبة هيك. وأنا من يعني أنا بالنهاية روسية، يعني أمي روسية ومعي جنسية. فهيدا الموقف كتير بشع، إنه أنا ليه بدي أحس حالي هيك غريبة بهيدي الطريقة. ما بعرف كان شعور كتير صعب وإيه، بسطت إنه مش الحال ولقيت الطريق. وإيه، بنفس النهار بتذكر دغري طلعنا بالمحطة، محطة المترو، ودغري رحنا على محل التليفونات واشترينا خط تليفون وحطينا عليه انترنت وهيك. هيدي هي القصة. آه، خبروني شو رأيكم، خبروني إذا تعلمتوا عبارات جديدة. بحب أذكركم إذا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست وهي وكل الفيديوهات، فيكم تشتركوا على باتريون. أنا كتير بقدر دعمكم، بحب لكم ميرسي كتير على دعمكم لإلي على باتريون على يوتيوب. و هلأ يعني لما أتذكر هيدي القصة بقول إنه الحمد لله. إنه يمكن كان رح كان صار معي أشياء مش منيحة، يمكن كان صار معي أشياء بشعة ما حدا بيعرف، يعني ببلد غريب وهيك لحالي. فإيه، وهلأ بنبسط، يعني أنا بحس حالي شخص أقوى من قبل، وبحس حالي إنه حتى لو رجع صار معي هيدا الشي، كأنه أنا صرت شخص بيركز أكتر، أو إنه شخص دايما بيحسب حساب إنه ممكن يصير هيك شي. فوين ما روح بحفظ الطريق بدون ما أحس، عن جد بتطلع حوالي، شوفي حوالي إنه ما حدا بيعرف، إذا ضعت على القليلة أعرف وين بدي روح أو شو بدي أعمل. خبروني بليز إذا أنتو شي مرة ضعتوا، إذا شي مرة صار معكم شي قريب لهيدا الشي، خبروني شو رأيكم بهالقصة. وإن شاء الله أنا بشوفكم بفيديو قريب. أتمنى نهاركم يكون حلو، ومع السلامة.